هاي، أنا ياسمين محسن ستايلست. النهاردة هكلمكم عن موضوع عامل لنا كلنا أزمة. هو الإشارب ده دايما بنحتار في لون البندانة، نبقى عايزين لون البندانة يبقى نفس لون الطرحة. أنا هحل لكم المشكلة دي من نفس الطرحة، هوريكم نعمل إيه بخطوات بسيطة. هنجيب الطرحة أو الإشارب الجل العادي بتاعنا، باجي عند طرف الإشارب كده، هاجي مثلا عن حوالي 20 أو 25 سنتي وهبدأ أقص. طبعا كلكم هتقولوا لي طيب الإشارب هيقصر. هقول لكم احنا كده كده اصلا بيبقى فيه زياده فظيعه جدا، مش عارفين نوديها فين ولا فين، ولو دخلناها جوه الهدوم هتكلكع معانا. كده احنا شلنا الجزء ده، تمام؟ ده اللي هنعمل منه البندانه. هتقولوا لي طيب الطرف بتاع الإشارب مش متفنش. هقول لكم حل لطيف قوي. بالمقص هنبدأ نعمل شراشيب كده، الطول اللي احنا عايزينه. بصوا السهولة، عايزينها رفيعة عايزينها عريضة مش مشكلة، حسب ما احنا نحب. نجيب بقى القطعة اللي احنا قصيناها من الطرحة، هنتني طرفها كده ونحطها كده. طبعا هي هتشد معانا او هتمط، لو ما شدتش معانا ممكن نحط فيها دبوس. بصوا همطها شويه كده عشان تتربط معانا. هربطها كده اهي، ربطتها من ورا، نظبطها ونجيب بقى الإشارب اللي احنا شرشبناه. هنعمل الناحية القصيرة اللي هي العادية اللي مش ما فيهاش شراشيب بالشكل ده كده، هتبقى جوه الهدوم حتة صغيرة خالص، مش زي المقاس الأولاني اللي هو ممكن يعمل لنا كلكعة. وهنلفها على الرقبة عادي جدا، ودي هتيجي من هنا كده نازلة فيها شراشيب وشكلها ظريف ولطيف، وده بيبقى شكلها النهائي. عرفتوا بقى سر البندانة اللي بتبقى نفس لون الطرحة؟ بنعملها من نفس الطرحة بالخطوات اللي شفتوها في الفيديو. يا رب يكون فيديو مفيد ليكم، هستناكم تبعتولي.